في سؤال تاني، لو انا عندي برودكت انا عايز احدد بارنترال نيوتريشن بريفرال وخايف الاوزمولاريتي اعلى مني، فازاي احسب التوتال اوزمولاريتي للكومبوننتس؟ عشان احسب التوتال اوزمولاريتي انا بشوف الحاجات اللي بتاثر على الاوزمولاريتي في البارنترال نيوتريشن. فالحاجات اللي بتاثر عندي على الاوزمولاريتي في البارنترال نيوتريشن عباره عن الكربوهيدرات والبروتينز والالكترولايتس. فانا بضرب الرقم بتاع او عدد جرامات الكربوهيدرات بضربها في 5، بضرب عدد جرامات الامينو اسيدز في 10، واضرب عدد جرامات او الملي ازمولز بتاعه الالكترولايتس واضربها في 2، واجمع الثلاث محتويات دول او الثلاث نتائج دول واقسم كل الناتج ده على الفوليوم بالليتر. فدي كده الطريقه واسهل طريقه لحساب الملي ازمولز. باخد عدد جرامات الكربوهيدرات واضربه في 5، بجمع عليه عدد جرامات البروتينز واضربها في 10 زائد عدد الملي ازمولز بتاعه الالكترولايتس واضربها في 2، وبقسم كل الناتج ده على الفوليوم بالليتر. ودي اسهل طريقه لحساب الاوزمولاريتي للبارنترال نيوتريشن. عايز اتكلم عيد المعادله تاني وهوصل. فكده دي اسهل طريقه لحساب الاوزمولاريتي للبارنترال نيوتريشن. بجد؟ طب ما انا قلتها عشان هكتبها. ماشي. فعشان احسب الاوزمولاريتي بتاع يعني بص 1 في 2 على كذا، فانت ماشي بالظبط عشان اكتبها وانت بتقولها في الاول.